اوعكن حدا يرجع على سوريا، لسه ما خلصت تنقاية البندورة، البندورة الفاسدة المعفنة يلي طالعة ريحة، بدها كب، بدها كب عزبالة. هاي ما بصير تنترك، هاي البندورة ريحتها بتقتل، قتلتنا. انه هي اذا انتركت بتنتزع الطبخة كلها ونحن بدنا نساوي كواج. نحن عم ننقي بس البندورات الشرفاء النضاف الطيبين الظراف، هدول بيمشي حالهم مع طبختنا، اما ما عدا ذلك ما بيمشي الحال. وللصراحة البندورة اللي معفنة كتيرة، وكانت الصناديق مخباية هون وهون. فهلأ نحن شو قبل ما نفكر بأي شي لازم ننظف، لازم نطهر، لازم نتخلص من كل هدول البندورات لأنه بيخربوا لنا البندورات البقايا. مشان هيك بنصبر وبنتحمل لبين ما يصير كل شي تمام. يعني صبرنا لنا 14 سنة، وقفت هلأ على هالكم شهر خلينا نقول، وإن شاء الله بيكون أقل وبنخلص بقى وبننظف هيك، وبتصير هالخضرة عنا كلياتها بتاخد العقل. بنعمل أحلى صحن سلطة، بنعمل أحلى طبخة من كل المكونات الشريفة الخفيفة النظيفة.